كان الخيار مختلف، بمعنى انه نحن بنحاول نقدم وجبات ساخنه للعالم الموجوده داخل مراكز الايواء اللي عددها كبير، 174 مركز ايواء. فورا شكلنا مطبخ وبلشنا يوميا انتاج المطبخ ما بين 3000 و 5000. نحن ما اخذنا اي مساعده من اي منظمه من اي جهه، مساعداتنا من المجتمع الاهلي بشكل كامل. كأكل إن شاء الله الاستجابة الموجودة هي غطت كل الحاجة موجودة كأكل وطعام. النقص اللي هو بالمواد الغير غذائية أغلب شيء هي الفرش، أكثر شيء نقصه بالفرش. وبعدين الدرجة الثانية هي بالإحرامات، كان فيها ضعف كثير بحلب، لأن الحمد لله الأزمة صار لها زمان وما في توزيع لهالمواد هاي، بس يعني إن شاء الله تتعوض هلا. وأكيد هو الفاقد الأكبر هو السكن، الناس هي الحاجة للسكن حاليا.